السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد دونك في الدرس الثاني من الدروس التطبيقيه. دونك اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش نقدروا نستعملوا او فاش نقدروا نستعملوا لا بات سابلي اللي ديجا صوبناها ووجدناها في الحلقه الاولى او في الفيديو الاول في الدروس التطبيقيه. دونك لا بات سابلي، وغادي نشوفوا كذلك لا بات سكري الطريقه ديال الفونساج ديالها وكيفاش يعني نماريوها مع اون كريم او نمزجوها مع واحد لا كريم. بالنسبه لليمون اللي غادي نستعمل اليوم، دونك غنستعملوا لي مول لا تارتوليت دونك بهذا الشكل هذا دونك انديفيديوال، اولا نقدروا نستعملوا لي مول ديالنا بحال هكا الا بغينا نخرجوا في لي سواري في المناسبات في لي بوز كافي في لي صالون دو تي اكسيتيرا. دونك غادي نبداو بلا بات ديالنا. بالنسبه لاباط من الاحسن اننا نخرجوها من الثلاجه واحد نص ساعه المكانه قبل دونك باش تكون لا كونسيستونس ديالها مزيانه. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هو غادي نفلوريو لو بوز ديالنا اولا تنقولوا فاريني. من الاحسن نستعمل الطريف ديال بابي كويسون دونك باش نسهل عليا العمليه. دونك تنحاول ايطالي لاباط ديالي دونك بهذه الطريقه هذه. دونك دو طون زاوتر من الاحسن يعني نفلوريو بابي كويسون ديالنا ولا لاباط ديالنا من الفوق باش ما تلصق ليناش. نقلبوها للجهه الثانيه. دونك تنحاولوا نطلقوها كنحصلوا واحد ليبيسور ديال 3 ملم تقريبا. دونك لاباط ما خصهاش تكون غليظه بزاف ما خصهاش تكون رقيقه بزاف. فوالا دونك من تحصلوا على هذا السمك هذا نبداو بالطريقه ديال الفونساج ديال لي مول الصغار. يستحسن اننا نستعملوا واحد لومبورت بياس بيان سور اللي تيكون كبر من يعني القالب اللي غادي نصوبوا دونك باش تسهل علينا المأموريه. كيف ما كتشوفوا كنحاولوا نحيدوا هاد لي زاكسيدون ديال لا فارين. نحطوا المول ديالنا بهذه الطريقه هذه. دونك تنحاولوا نشوميزيو بيان سور تنستعملوا الاصابع ديالنا فاش كنساليو. دونك تنفينيو لاباط ديالنا موس اولا بيدينا دونك بهذه الطريقه هذه. بطريقه سهله مع الذكر ان دائما اي بات استعملناها في لاباتيسري من بعد لو فونساج ديالها كنحاولوا ما امكن نخليوها تستراح واحد ربع ساعه دونك في الثلاجه لاباط باش كتشد لو كور ديالها وباش ما تنزلناش او كور دو كويسون. دونك فوالا غادي نكملوا بهذا الشكل هذا حتى نساليو يعني لي مول ديالنا كلهم. بالنسبه يعني القالب الثاني دونك العجينه اللي استعملنا او لي شوت اللي بقاو لنا كنعاودوا نستعملوهم هما نيت دونك ما كاينش المشكل. كنحاولوا نطلقوا العجينه ديالنا دونك باش كتكون لنا ايكال نفس لي بيسور.
دونك دائما تنسوبودري واحد شويه ديال لا فارين باش ما تلصقناش العجينه ديالنا. دونك بالنسبه للطريقه الثانيه في حاله الا ما عندناش القالب، دونك تنحطوا المول ديالنا بهذه الطريقه هذه. فوالا كنحاولوا نشدوا جوج ديال لي مول ولا ثلاثه اللي عندنا، دونك كنطلقوا فوق منهم العجينه ديالنا بهذا الشكل هذا. لاحظتوا هنايا دونك الجوانب ماشي مشكل كنفينيهم من بعد، يكفي اننا كنشدوا واحد الطريف ديال العجينه. دونك تنعطيو واحد شويه ديال لا فارين وتنحاول نفونسي لداخل ديال القالب باش نحصل لواحد الشكل، يعني شكل معين ديال القالب ديالنا. دوك هنا بنفس الطريقه فوالا ديما تنفيني لي مول ديالي. دونك غادي نكملو بنفس الطريقه لي مول الاخرين وندوزو لا غارنيتور ان شاء الله.
دونك هكا كنكونوا سالينا دونك الفونساج ديالنا. دونك كيف ما شفتوا لي طارت كبار مع لي طارطوليت صغيورين. دونك غادي نحاولوا نقسموهم على جوج ونشوفوا شكون اللي غنقدروا نطيبوهم كويسون ابلون. سافدير لي طارت ولا لي زونترومي لي الحشوه ديالهم ديجا واجده. مثلا صابنا كريم غاناش ديجا طايبه ديجا واجده. دونك لاباط ديالها خاصنا نطيبوها كويسون ابلون. دونك كويسون ابلون سافدير هي كوير ان فون دو طارت سون غارنيتور. دونك في هذه الحاله هذه يستدعي اننا خاصنا نتقبوا العجينه ديالنا وتندخلوها للثلاجه تستراح واحد ربع ساعه. من بعد عاد كنرجعوا نعمروها نرجعوا نطيبوها عاد كنعمروها. بالنسبه لي طارت اللي الحشوه ديالتهم ما طايباش مثلا كيف ما شفتوا الفيديو الاولاني. دونك صوبنا اون كريم داموند مع اون بات بريزي او لا بات سكري او لا بات سابلي. دونك في هذه الحاله ديال لا بات ما غاديش نبيكيوها غادي نعمروها ديريكتومون بالحشوه. دونك وغادي نديروها طيب. دونك هنايا غادي نديرو 4. دونك هاد الربع هادو غادي نعمروهم بلا كريم داموند مباشره ولا نديرو 5. بالنسبه للصغار دونك نفس الاشكال. فوالا. دونك دابا غادي ندوزو نعمرو لا كريم داموند ديالنا. دونك باش نحصلو على اون طارت زاموند كيف ما شفتوا هذه كريم داموند اللي شفناها. دونك شفنا الطريقه ديالها في الفيديو الاولاني. دونك الفيديو الاول من الحصص التطبيقيه اللي متعلق بلي بات دو باز لي كريم دو باز. دونك تنحاولوا نخدموا يعني بعض المعدات اللي هما في المتناول، يعني معدات اللي غتكون متوفره عندكم في المنزل ديالكم. يذكر فقط ان لا كريم داموند ما تنعمروهاش بزاف لانها كتنفخ. دونك اللي تيخلي لا كريم داموند تنفخ لينا هو البيض، وبالضبط لو بورسونتاج ديال الماء اللي كاين عندنا متوفر في البيض. دونك الا عمرناها بزاف بيان سور غادي تفيض لينا بزاف. في هذه الحاله هذه غادي نحاولوا نخسروا يعني الجماليه ديال لا طارت. فوالا. دونك بالنسبه لي طارطوليت الصغارين نفس المشكل. دونك نفس القضيه غادي نعمروهم واحد شويه. دونك ندوزو للتزيين ديال لي طارت ديالنا. دونك تنحاولوا نبتوا هاد لي زاموندي فيلي ديالنا. دونك سواء كنبتوهم يعني بطريقه يعني تنظيميه او لا طريقه دونك عشوائيه. فوالا. دونك كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل هذا. دونك هنا كنحصلوا على دي طارطوليت ولا دي ميني طارطوليت aux amandes اللي كندخلوهم في لو بتي فور فري. دونك بتي فور فري هو لونسوم ديال لو بوتي غاتو دو بوتي تاي مونجابل دان سول بوش، يعني كناكلوها في دقه واحده. فوالا. دونك نفس الطريقه غادي نديرو لهاد الكبار هادو.
فوالا. دونك هادو غادي نخليهم في الثلاجه يستراحوا ربع ساعه وهما عامرين. دونك بالنسبه لهادو اللي خاويين كيف ما قلنا غادي نديروا لهم كويسون ابلون على اساس غادي نطيبوهم خاويين، سا دير كويسون دان فون سون غارنيتور. منين كيطيبوا كنخليهم حتى كيبردوا. دونك تندوزوهم في لا بيريود ديال لوغاسيسمون. ابخي عاد كنزيدوا لهم الشوكولا ديالنا كاناش نفس المشكل. دونك بالنسبه لي طارطوليت الصغار حتى هما غادي ندخلوهم الثلاجه يستراحوا واحد شويه اللي عامرين. دونك غادي نطيبوهم على اساس دي طارطوليت وزاموند. اللي خاويين دونك غادي نخليهم بحال هكا نطيبوهم حتى هما كويسون بلون على اساس غادي نعمرهم بلا كريم كاناج هنا. دونك نخليهم يتسرحوا في الثلاجه ونرجعوا من بعد نكملوا ان شاء الله. دونك من بعد ما استراحوا لنا دونك لي طارت مع لي طارطوليت لي ميني طارطوليت ديالنا. دونك خليهم يستراحوا في الثلاجه واحد ثلث ساعه باش لاباط ديالنا دونك كتشد لو كور ديالها وكتحاول ما امكن نحافظوا على هذا لو فوليوم اللي عطيناه هنايا باش ما طيح ليناش. دونك دابا غادي ندوزو للعمليه ديال الطهي. الذكر هنا لي بات سيش كيف ما ديجا شرحنا فيهم لا بات فيوتي وبريزي وبات سالي بات سابلي وبات سكري. دونك بالنسبه لا بات سابلي بريزي سكري كنطيب درجه الحراره 180 190. بالنسبه لا بات فيوتي نقدروا نطلعوا على الكويسون ديالها حتى 220 هي 220 درجه الحراره. دونك غادي ندوزو للطياب ديالنا ومن بعد غادي نشوفوا التتمه ديال لي زونترومي اللي غادي نصاوبوا اليوم ان شاء الله اللي هما جوج ديال لي طارت شوكولا طارت ساموت. بالنسبه لي طارطوليت الصغار ديالنا اولا لي طارطوليت الكبار ديالنا نقدروا نزوقهم كيف ما قلت لكم قبيله بالكاناش. دونك غادي نحتاجوا واحد دوي دونك او شوا اللي بغينا. غادي نحتاجوا اون بوش يعني جيب حلواني وغادي نحتاجوا الكوطو. دونك غادي نوريكم اون ديمونستراسيون فاسيل و بلو براتيك كيفاش نستعملوا هذا البوش هذا. دونك اول حاجه كنشدوا البوش ديالنا كنحاولوا نفتحوه. دونك تنحطوا بهاد لابارتي هادي على اليدين ديالنا وتندخلوا البوش لا دوي ديالنا لداخل. تنحاولوا ما امكن نبلاصيو لا دوي ديالنا مزيان. دونك كيف ما شفتوا تناخذوا له هذا ديالو. نقدروا نقطعوه دابا نيت. من الاحسن تنعمروا لا كريم ديالنا هي الاولانيه عاد كنقطعوه. انا بالنسبه لي تنفضل انني نقطعو دونك بهذه الطريقه هذه. ابخي كنشد هذا الراس تنحطو هنايا كيف ما كتشوفوا. دونك الا كانت يعني لا كريم اولا الحشوه سائله دونك تيبقى لي هنايا لا كريم كتبقى لي في اليد ديالي. من بعد غادي ندوزو باش نعمرو دونك الكاناج ديالنا. دونك فاش كنسالي الحشوه دونك الا بقات لي هنايا وحاولت نهبطها بيدي بيان سور غادي يبقى ليا دونك تقريبا واحد شويه في البوش لاصق الفوق. دونك في هذه المرحله هذه كنستعمل واحد الموس او لا سباتول وتنحاول نصيري لا كريم اولا الحشوه ديالتي اللي عندي. دونك كوم سا باش كنحاول نتحكم في البوش ديالي مزيان. بيان سور قبل ما نخدم به كندير ليه واحد ليساي. دونك الطريقه باش نتحكم في البوش ديالي تنحطها بهذا الشكل هذا تلوي على يدي بحال هكا. دونك هنايا تنحاول نتحكم فيه وكندير واحد ليساي. دونك تنشوف البوش ديالي واش مزيان ولا لا. دونك الا كان مزيان تنخليه دو كوتي كنجبد لي طارت ديالي عاد كنفينيهم ان شاء الله. دونك من بعد ما طبطنا لاباط ديالنا دونك تنخليوها تبرد واحد شويه. دونك كيف ما كتشوفوا لي فون ديالنا هما هادو كبار يسار. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال التزيين والتقديم ديالها ان شاء الله. دونك غادي نستعملوا جوج انواع ديال لي كاناش. دونك بالنسبه لهاد الصغيورين غنستعملوا الكاناش اللي درنا فيه الشكلاط 5 وشوكولا ريش. دونك تنحاول ما امكن نستعملوا الكاناش يكون يعني سائل واحد شويه على اساس ملي يدخل الثلاجه يتيغاليزا ويشدنا لا فورم ديال لا طارت. فوالا. دونك بالنسبه للشكل الثاني غادي نعمروه بالكاناش يعني اللي درناه
شوكولا غيش 100%، يعني كامل فيه شوكولا غيش ما مخلطش. دونك نفس الطريقه. دونك هنايا يستحسن اننا نضرب واحد شويه لا طاق ديالنا، دونك غير باش ناخذ لا فورم الكاناش. فوالا. دونك بالنسبه لهاد الصغيورين دونك يستحسن حنا نرجعوهم للثلاجه يشدوا راسهم واحد شويه، عاد نديكوريهم يعني باش نديروا واحد ديكوراسيون مختلفه على لي طاق الكبار. بالنسبه للكبار غادي ندوزو للتزيين ديالهم مباشره. دونك كنستعملوا حكاكه. دونك كنحتاجوا شويه ديال الشوكولا بلون، كيف ما يقدر عاوتاني نديرو حتى نزوقو بالبوش، دونك كيف ما بغينا. دونك فوالا هذا هو الشكل النهائي تقريبا ديال لاطاق. دونك غنخليوها في الثلاجه تبرد واحد شويه. بالنسبه دونك لاطاق توزامون ديالنا غنحتاجو السكر كلاصي. كيف ما شفتوا معنا لي طارطوليت ديالنا الكبار هما هادو، دونك لي طارطوليت الصغار ديالنا هما هادو. دونك غادي نفينيهم السكر كلاص. دونك غادي نسوبودريو السكر كلاصي ديالنا. نقدروا نديروا شي شكل من الاشكال يعني بشي موتيف ديكوراسيون باش نحصلوا عليه، سينو كنخرجوهم بهذا الشكل هذا. دونك بالنسبه لي طارطوليت الكبار ديالنا هما هادو هما واجدين. دونك لي طارطوليت الصغار دونك نفس القضيه غادي نديرو ليهم. فوالا. دونك تنحصلوا على هذا الشكل النهائي. نقدروا نزوقوهم بليكور ديال النعناع، نقدروا نقدموهم بحال هكا. فوالا. دونك دابا ندوزو للتزيين لي طارطوليت الصغيورين ديالنا. دونك غنمشيو بهذه الطريقه هذه. فوالا. نقدروا نعطيهم واحد الجماليه. دونك نهرسوا شويه لا كولور الكحله، واحد شويه ديال الشوكولا غابي. نقدروا نديروا شوكولا رولي لي فاصاد. نقدروا نستعملوا اي ديكور ديال الشكلاط كيف ما كان. فوالا. وندوزو بالطريقه يعني التقديم ديالنا النهائي ديال لي طارطوليت ديالنا اللي صوبنا معكم اليوم. شوكولا و طارطوليت وزاموند. دونك الشكل النهائي ديالنا كيف ما كتشوفوا معنا بالنسبه لي طارطوليت وزاموند مع طارطوليت شوكولا هما هادو. دونك الميني طارطوليت. بالنسبه لي طارطوليت الكبار هما هادو. دونك نتمنى الحلقه الثانيه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. نتمنى الميساج يكون واضح. كيف ما شفتوا معنا في الفيديو الاول حاولنا جمعنا مجموعه ديال لي بات وواحد مجموعه صغيره ديال لي كريم. دونك في الحلقه الثانيه ولا الفيديو الثاني دونك طرقنا كيفاش نديروا المارياج بين كريم وبين بات باش نحصلوا واحد الريزولطا اللي هي بحال هذه ان شاء الله. دونك اولا نقدروا نستعملوا لي سوغيزينا اولا نوع من انواع ديال لي فخوي روج. دونك تنحطوهم بهذا الشكل هذا. دونك نقدروا نحصلوهم بحال هكا. دونك الاختيار تيبقى الذوق تيبقى ديالكم. نتمنى تكونوا استفدتوا. نتمنى الحصص يعني الاول الفيديو الاول والفيديو الثاني دونك نال الاعجاب ديالكم اللي حاولنا نطرقوا فيه كيف ما شرنا في الفيديو الاول او الحلقه الاولى
من الحصص التطبيقيه داخل الجمعيه ديال الخير الامان النسويه. حاولنا طبقنا مجموعه ديال لي بات اللي طرقنا لي بات سيش بالضبط، وشفنا جوج الانواع ديال لي كريم غاناش بجوج ديال الطرق ولا كريم داموند. دونك الفيديو ثاني كيف ما كتشوفوا اليوم ما شاء الله حاولنا مزجنا بين لاباط ولا كريم باش حصلنا على هذا الشكل هذا النهائي كيف ما كتشوف معايا، طاقته زاموند مع طاقته شوكولا. نتمنى تكونوا يعني استفدتوا، الميساج كان واضح. موعدنا ان شاء الله الحلقه الجايه باذن الله.